السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم، انا عاودنا ولينا لكم فيديو جديد. كاين هذا الصالون عجبني بزاف، هذا commande تاع واحد ال cliente عجبني بزاف بزاف بزاف. هذا في ال السومه تاعو دي 13 مليون و500. هذا مبيوع هذا، mais الواجد كاين اللي حبت دير la commande تاع الصالون هذايا واسمه ماغنوم في الماغنوم هذايا فيه deux coudoirs. شو شحال شباب خاوتي، والله غير vraiment شباب. اول مرة نخدموه deux coudoirs. الطول تاعو فيه 3 متر على 2 متر. القياس كامل disponible. بصح الحاجة اللي علاش درت الفيديو، درت الفيديو باش تشوفوا ال finition. شوفوا كيف داير ال finition، كاين ما jamais كذبت عليكم. اللهم لك الحمد والشكر. السلعة تاعها تخرج حتى للخارج. شوفوا ال finition كيفاش دايرة، تحفة والله غير تحفة. صانو هذا ابداع. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. اللي حب ولا حبت تدير la commande ما عليها غير اتصل بنا على الرقم تاعنا 06 74 85 24 24، ولا الرقم تاعنا تاع نجمة اللي تصيبوه في العنوان، موضح في العنوان، أو الصفحات تاع التواصل الاجتماعي كما الفيسبوك ولا الانستغرام. بلا ما ننساو الفايبر والواتساب. مرحبا بالجميع، وماذا بكم تشاركونا في التيك توك، الله يجازيكم خير. رانا حلينا قناة جديدة في التيك توك، ماذا بينا تطلع وباش نحطوا فيها les vidéos القصار هذوك. ومرحبا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.